روح روح روح. هو كده. وبعدين يظبط صورة. عاوز اخش مو طبيعي ولع. شكله هيدا هو اساس لا
فيك التلفزيون يعني انتك اخت حلو اه فكرة عظمة شغال ده حسين يصلي في المكان اه ليه بقى؟ يو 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 ليه؟ ما تعيط ما تعيط طب يلا نروح روح يلا روح يا عم انت ربنا بالشارع يلا روح وجعنا واحد انا على بابا Thank you.